خلاص النتيجه ظهرت، ركز معايا بقى واحفظ الفيديو ده عندك عشان هو طول حبتين. مبدئيا كده انت المفروض تسجل دلوقتي على الموقع الالكتروني بتاع الكليه الحربيه عشان يديك ميعاد تروح تسحب فيه الملف وتختبر اختبار السمات اللي هو يعتبر اول اختبار فيهم واسهل اختبار فيهم. بتروح الكليه في الميعاد اللي هو قايله لك اللي هو غالبا هيبقى 6 الصبح. بعد كده بتروح الكليه وتسحب الملف بتاعك وتدفع الفلوس بتاعتك. وبعد كده بتقوم رايح على الميزان بتوزن وزن وطول، وبيطبع لك ورقه بتتحط على الملف. وما تقلقش الميزان ده ملوش اي 30 لازمه، مش بيتاخد بيه. بعد كده بتقوم رايح على القاعه، بتبقى ماشي مع الكتيبه بتاعتك او السريه بتاعتك، بتبقى ماشي مع القائد بتاعك اللي هو غالبا بيكون صف ضابط او عسكري ايا كان. بعد كده بتروح قاعه فيها كمبيوتر، بتقعد على الكمبيوتر بتاعك، ما بتعملش اي حاجه غير قائد القاعه يقول لك ابدا على الكمبيوتر او ابدا الاختبار بتاع السمات. بتبدا اختبار السمات فعلا، واسئله عاديه جدا، اسئله سهله جدا. الهدف من الاسئله دي اللي هو بيشوف انت سوي او لا، او طبيعي او لا، او بني ادم عاقل او لا. اسئله سهله جدا، فغالبا بتبقى تكون في حدود ربع ساعه بتجاوب على 50 سؤال او 60 سؤال. وبتخرج من القاعه، وبعد كده بتقوم